السلام عليكم ومرحبا بكم في وصفه جديده. الوصفة تاع اليوم هي هاد ال pain hamburger الخفيف والبنين بزاف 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 وساهل، يوجد بالخف ويندار بلا بيض، والنتيجة تاعو هايلة بزاف كيما راكم تشوفوا. انا نعبس فيه ويعاود ليا خفيف ريشه، خاصة انه خير من les pains burger اللي نشروهم في الزنقة، يجوا حلوين بزاف و des fois يتفتتوا وحدهم. انا وحده ما نشريش كاع تاع برا، ما يعجبونيش les pains burger تاع برا، donc je préfère نديرهم في الدار. الوصفة هذه بزاف شابه هايلة، ونقدروا نديروا بها، نخرجوا بها زوج حوايج en quelque sorte. نقدروا نديروا بها هاد les pains burger كيما راكم تشوفوا، ونقدروا نديروا بها des petits pains farcis يطيبوا في ال four ثاني، يجوا هايلين. العجينة تاعهم تجي رقيقه وبنان بزاف بزاف بزاف. donc تشوفوا كيفاش خرجوا لي هنا les pains farcis، شوفوا كيفاش يجوا حموره شابين ورقاق معسلين ومعلكين لداخل، هايلين يهبلوا. الفرماج يجي مفرمجين حتى الاخر كيما راكم تشوفوا. الحشوه تاعكم كل واحد يدير فيها واش يحب. Alors الوصفة تاع العجينة، في un récipient نحطو كاس في تاع 300 مليلتر حليب دافي، نزيدو لهم ملعقة كبيرة نتاع السكر، ملعقة كبيرة نتاع الخميره، زوج ملاعق ولا 3 نتاع الفرينة. نحركو هاد المواد، نغطوهم ونخلوهم يخمروا واحد ربع ساعة حتى ل 20 دقيقة. بعد ما يجوزوا ربع ساعة 20 دقيقة راح نزيدو هذاك الخليط تاعنا، ربع كاس نتاع الزيت مع علبة نتاع ياغورت طبيعي، voilà، ونزيدو الفرينة. نطمو العجينة تاعنا بالفرينه، ما نساوش الملح، نزيدو ملعقة نتاع الملح وكيس خميره الحلويات نديروهم في الفرينة. نحركو مليح بال fouet في الاول هكا، نزيدو ندخلو هذوك المواد، من بعد نعجنوها بيدنا. الحاجة المليحه ما ندلكوهاش هاد العجينة، غير نطموها برك، نطموها بالفرينه. هنايا كل واحد ونوعية الفرينة تاعو، ما نقدرش نقول لكم الكمية بالضبط شحال. المهم العجينة لازم تقعد طرية، ما تتلاصقش، بصح تقعد طرية. دوك تشوفوا القوام تاعها. voilà كيما راكم تشوفوا، ندير بشوية الفرينة حتى تنطم لي مليح، بلا ما تعجنوا بلا ما تدلكوا بلا والو، يعني غير تدخلوا فيها الفرينة طموها مليح وهذا ما كان. هذا هو القوام تاع العجينة، ما يجيش يتلاصق بزاف وبصح تجي طرية. voilà نغطوها ونخلوها تخمر حتى تتضاعف الحجم تاعها، بالك واحد نص ساعة 45 minutes تصيبوها خمرت déjà. voilà هاي العجينة خامره مليح، نديغازيوها الحاجة الاولى، ومن بعد نقسمو العجينة تاعنا pour des petits pains. انا هنايا درت les hamburgers تاعي وزنت فيهم، كل واحد شحال يحب يوزن les pains تاعو همبرغر، كاين يحبوهم كبار كاين يحبوهم صغار. انا درت فيهم 80 غرام، وانتوما واش يساعدكم ديروا 80 ديروهم 50، كل واحد الحجم تاعو اللي يحب، parce que هادوما c'est des hamburgers c'est pas des mini hamburgers. Donc درتهم تاع 80 غرام. وتقدروا ديروا بنفس الوصفة، ديروا des mini hamburgers يخرجوا لكم بزاف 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 شابين تاني وخفاف هايلين. Voilà نديروهم des boules كيما راكم تشوفوا بهذه الطريقة. من بعد نحطوهم في السنيوه نتاعنا، نقدروا نبلاطيوهم شوية برك ماشي بزاف باش نعطوا لهم حجم دائري. Voilà بهذه الطريقة نبلاطيوهم شوية ونزيدو نخلوهم يخمروا مرة تانية واحد ربع ساعة 20 دقيقة maximum. un quart d'heure 20 minutes يكونوا خمروا déjà. من بعد كي نجو نطيبوهم نديرو bien sûr البيض. حنا نستعمل حبه بيض كاملة، ما نديرش غير الصفار، ندير حبه بيض كاملة، نزيد لها مغرفه نتاع الخل وشوية ومغرفه تاع العسل. voilà هذيك العسل راح يعطينا ذوق بنين لهذاك البيض، والخل هذاك يخلينا ينحي الريحة تاع البيض، و même temps ما تجيناش une couche نتاع البيض باينة. راكو شفتو كيفاش الخبز جا la couche الفوقانيه ما جاتش، تجي شغل voilà elle fait partie، ماشي une couche تاع البيض باينة. voilà وندخلوهم يطيبوا في الفرن على 200 درجه حتى يحمروا مليح ويطيبوا. من بعد هنايا كنت درت انايا هذوك قلت لكم les pains اللي خليتهم de côté، وزنتهم 50 غرام ودرت بهم des petits pains farcis. كيما راكم تشوفوا الحشوه ديروا كل واحد يديروا شي حبه. انا درت انا حشوه تاع فلفل، قليت حبه بصل، زدت لها حبيبات فلفل حموره، حبه حمراء حبه خضراء، زدت شوية تاع السلق، زدت شوية تاع الثوم، وقطعت شوية تاع الدجاج des petits morceaux، وكرفشت تاني حبه زروديه كبيرة. طيبتهم مليح، درت شوية تاع البابريكا، فلفل الكحل، وفي الاخر bien sûr والملح ما نساوهش، surtout اللي يحب الحار يزيد لهم غرفة تاع الدرسه، راح يجيكم بنان بزاف بزاف بزاف. من بعد حليت العجينة تاعي كيما راكم تشوفوا، وزنتهم 50 غرام، ودرت la farce تاعي مع شوية تاع ال fromage râpé وغلقتهم مليح. Il faut bien souder من التحت باش ما يتحلوا لكمش les pains. والحاجة المهمة بزاف، ما ديروش هذيك la boule من التحت تعجنوها في التحت، لازم تغلقوها ب une façon intelligente باش ما تجيكمش من تحت العجينة خشينه. انا نسقموها بيدنا، نعطوا لها شكل دائري شباب، ونحطوهم في السنيوه تاعنا يزيدوا يخمروا كيف كيف، ماشي بزاف، واحد 10 minutes 15 minutes maximum. ونفس الشيء نديروا لهم من الفوق هذاك الصفار البيض اللي استعملناه من الاول مع les hamburgers، تحطوا les graines اللي حبيتو من الفوق، ونفس الشيء ندخلوهم يطيبوا في الفرن مسخن على 200 درجه. voilà والنتيجة كيما راكم تشوفوا يجيكم واحد les pains farcis هايلين، خفاف خفاف pas possible، وبنان surtout، والعجينه تاعهم طرية بزاف بزاف، ماكش راح تندموا عليها. voilà j'espère تعجبكم la recette تاع اليوم. ما تنساوش un like، un partage، un commentaire. نقول لكم يعطيكم الصحة، à la prochaine ان شاء الله.